قلت له هذه يا صاحبي قديمه، déjà حنايا دابا عندنا installé فيها ال GPS. انا راه الحمار تاعي كنصيفطو حتى الكتاب يتقدى التواب. غير بوحدو، غير بوحدو ويرجع. شوف القاوري صنع pile باش الا طفات الضوء يستخدمها. حنا السيد تلقاه في الليل جايب الطوموبيل ويدير en panne في الخلاء، يطلع ال capot يجبد ال brique، ال brique فيها النار، الطوموبيل فيها l'essence، بب شعل. القور حشموا يقولوها لنا، حتى بداو يصيفطوا لنا des messages غير من التحت. الا لاحظتوا معايا واحد الوقيته صنعوا سبردينه تشعل الضوء باش كي تمشى ها تفكر. حنا ما بغيناش كاع نفهموا. انا يبان لي منا لقدام غادي يصنعوا لنا شي حاجة كي تحلها ها يطلع لك واحد عربي وبال moustache شعل الضوء. هادي صرات لي، ركبت في الطاكسي، الدخلة اللي دخلت بحال هكا جلست درت الصمته، فين جيت ندير الصمته ما لقيتهاش، او فاصليه الجهة اللي انا فيها داير واحد contreplaqué في ال pare-brise. قلت له يا صاحبي حيدها دير لنا غير الميكا، مع كلمة الميكا يضرب frein sec النوض. ها شو ها هذه سميتها المتبلاتي، ها ونعطيها بب ونرجع. التريحه اللي ريحت هكا قلت له الحمد لله، الحمد لله ومالك الحمد اللي دار تلاقيناها ال contreplaqué. المشكلة ماشي في هادو، فينا حنا اللي كي نبغيو نبدلو شي حاجة ولا نعدلوها نسبقوها بحرف لي، لي نغير سلوكنا، لي ننظف شواطئنا، لي نحافظ على بيئتنا، لي دا شي داه واللي زلق اجا على عين كفاه. ميرسي.